اكبر غلطه ممكن تضيع حقك مع العميل بتاعك. جات لك شغلانه سواء جوه بلدك او بره بلدك وعاوز تحفظ حقك كمصمم، العقود الالكترونيه مش هتجيب لك حقك. وده اللي جاي النهارده عشان افهمه لك بكل زواياه، وما تقلقش هقول لك كمان ازاي تحفظ حقك. بس المهم عايزك تركز معايا جدا، كوبايه القهوه التمام ويلا بينا يا فنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهاتنا المميزة واللي دايما بنقدم فيها محتوى مميز ومحتوى جديد. بنحاول نضيف لمعلوماتك، نخليك تركز على حاجات انت ممكن ما تكونش واخد بالك منها، او ممكن يكون عندك معلومات عابرة عنها. فلا، خد الموضوع باستفاضة اكتر عشان تعرف تتعامل في المواقف اللي بتقابلك في حياتك العامة. بس خليني اقول لك برضو الهدف من الحلقة. حلقة النهاردة حلقة مميزة جدا، وكان فكرتها اصلا ان انا بشوف مواقف بتحصل قدام عيني كتير جدا، من نصب مثلا على المصممين، من مواقف يتحط فيها المصممين مش عارفين يحفظوا حقوقهم. فانا النهارده جاي لك اقول لك بقى ازاي تحفظ حقك وتتعامل باريحيه مع العميل وانت مطمن ان شاء الله هتاخد فلوسك كامله في الاخر. وخليني قبل ما نبدا حابب اشكركم جدا على الكومنتات الجميله اللي انتوا بتسيبوها لي على كل الفيديوهات. بجد والله العظيم بجد حاجه كده في قلبي بجد، بحس بدفعه كده لقدام، حاسس ان انا عايز اطور اكتر واعمل فيديوهات اكتر واكتر. ولو انت لسه اول مره تتفرج عليا ما تنساش تنزل تدعمني بلايك وتسيب كومنت برضه حلو كده يشجعني اكتر واكتر، وتعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل الفيديوهات اللي جايه، وتروح تشوف الفيديوهات اللي فاتت. ويلا بينا نبدا. كتير مننا اول ما بيجي له شغل اول حاجه على طول بتيجي في مخيلته عشان يحفظ حقه سهله، هنروح نكتب عقد الكتروني وامضيه عليه، ولو فكر بس ينصب عليا اروح اسجنه واوديه في 60 داهيه كمان. انا هجيبك واحد على الخبر. وطبعا يا صديقي بتاخد بعضك وتروح تدور على اليوتيوب او على جوجل على صيغه عقد الكتروني وهتلاقي. بس الكلام ده كله عابر وفي الهواء، وانت نفسك وانت بتتفرج عليا دلوقتي عارف ومتاكد من جواك كده انه لو نصب عليك وما ادالكش حقك مش هتعرف تعمل اي حاجه بالعقد اللي معاك. بس تفتكر ليه مش هيجيب لك حقك؟ اولا وعشان اقل ما فيها هيقول لك اثبت لي ان انا اللي ماضي العقد ده، وهتخش في حوارات كتير جدا علشان تثبت ان الباشا اللي ماضي العقد ده ومش هتخلص. ثانيا وده الاهم، عشان توكل محامي وترفع عليه قضيه وتمشي في اجراءات اثبات الامضاء وتبص على المعطيات اللي معاك سواء بقى شات سواء هتخش في حوارات كتير جدا، وعلى ما تاخد حقك اساسا هيكون عدى فتره طويله ولا هيبقى ليه اي 60 لازمه. ثالثا بقى، وليه اصلا العقد الالكتروني من البدايه؟ هو في بديل يا ابو حميد؟ والله انا شايف ان في حلين احلى من بعض. فالحل الاولاني انك تاخد 50% من المبلغ نفسه، فانت اوريدي خدت نص المبلغ قبل ما تشوف شغلك خالص، اشتغلت وخلصت الشغلانه مش هتسلمه الشغل خالص، وتاخد ال 50% الباقيه. فانت كده اوريدي غصبته على انه يدفع الفلوس كامله، لانه اوريدي هو دافع نص المبلغ، فمش هيجي يقول لك مثلا لا والله انا مش دافع لك حاجه، هو ضيع على نفسه الفلوس والشغل في نفس الوقت. ولو ما رضيش يدفع العربون فكك منه وانت اللي كسبان، لانه بنسبه كبيره نصاب، وقولها له في وشه انت نصاب، انت نموذج حقير. صح، انا فعلا حقير فعلا. يبقى تقول له ايه؟ نصاب. هم فاضيين لنا الناس دي. والحل التاني انك تكون شخص موثوق من خلال اكونت رسمي يعني يديني الثقه من غير ما اتعامل معاك اصلا، وده هيحصل من خلال ريكومنديشنز ومن خلال فولورز ومن خلال شغل اوريدي انت منزله، ومن خلال اكونت كده موثوق فيه اسمك وصورتك واضحين. فانا هكون مرتاح لان اوريدي في ناس اشتغلت معاك وناس بترشحك، ناس عملت لها شغل، فساعتها تقدر تطلب مني المبلغ كامل ويعني رجل فوق رجل كده، وساعتها ممكن اوافق عادي جدا من خلال ان انا بتعامل مع شخص انا عارف ان الراجل ده المصمم ده مش هينصب عليا. ولو انت عاوز تشتغل بعقود الكترونيه مفيش مشكله وبراحتك عادي. ايه ده يا ابو حميد انت بتقلبني ولا انت مش لسه قايل لي ما تشتغلش بالعقود الالكترونيه؟ لازم تتأكد انك مع محامي فاهم وشاطر يكتب لك البنود صح، لانها بتختلف من بلد للتانية، وتأكد من قوانين بلدك. يعني في مصر على سبيل المثال قبل ما اسجل الحلقة ديت سألت كذا محامي على موضوع العقود الالكترونية، قالوا لي بلاشها لان مش عارفين اصلا بتتاخد بيها او لا. وبصراحة دخلت دورت بعدها، دورت على اي قانون كده في مصر بيدعم العقد الالكتروني، لقيت فيه قانون مسجل برقم 15 لسنة 2004، وبصراحة مش متأكد اذا كان هو فعلا مظبوط للعقود الالكترونية اللي احنا بنتكلم عليها ولا لا. فتقدر ترجع للمحامي لو انت هتمشي اصلا في الموضوع ده. وتأكد تماما انك بتتعامل مع الشخص اللي قدامك سواء كان كلاينت او شركة من خلال ايميلات رسمية، وتأكد ان الايميل بتاع الشركة او بتاع الكلاينت نفسه علشان تقدر تستخدم الشات ما بينكم في الحوار اللي هيحصل لو اضطريت للموضوع دوت ان انت ترفع قضية او حاجة زي كده. مجرمة نعم
والافضل طبعا والاهم ان انت تقعد معاه في مكان وتكتب عقد مكتوب، لان ده فعلا اللي هيجيب لك حقك بمنتهى السهوله. واخيرا لو انت لسه جديد في المجال، مش عايزك تكبر الموضوع في نظرك كده، المهم ان انت فهمته. انا عارف الموضوع كبير بالنسبه لك، قضيه ومش عارف عقد الكتروني وعقد مكتوب وكلام كده غريب. المهم انت امشي عادي خالص بطريقه العربون اللي احنا ماشيين بيها، وما تكبرش الموضوع في نظرك خالص. الموضوع بسيط جدا. بس انت برضو يعني لو احتجت العقد الالكتروني قدام ممكن فعلا تحتاجه، مفيش اي مشكله ومفيش ادنى مشكله. اعمل سيف او واتش ليتر على اليوتيوب للفيديو ده علشان لما تحتاجه تعرف ترجع له بمنتهى السهوله. ولو لسه ما عملتش سبسكرايب، انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس، وقولوا لنا في الكومنتات ازاي بتحفظوا حقوقكم مع العملاء بتوعكم. واشوفكم على خير الفيديو الجاي. سلام.